السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد آدم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. استناو خوتي يطلعوا شوية إن شاء الله. الحاجة الأولانية وقبل كل شيء خوتي العزاز، حبيت نقول لكم برك باللي ال climat شوفوا كيفاش راهي دايرة البرد، وجيت وحبيت ندير لخاوتي live ودرت مقبيله خاوتي باش ليكم في علم الجميع. المقبيله كتبت لكم في اللي راهي تبعني على الفيسبوك، كتبت لكم واش من الطوموبيل راكم حابين ندير لكم بعد ساعة ان شاء الله. شفت باللي اكثرية يدومونديو لي طوموبيلات جولف 7، جولف 4، يدومونديو لي سيارات معناتها متوسطه الثمن. هذه هي، انا جبت لكم لهذا الكراج هذا اللي راكم تشوفوا فيه. شوفوا الكراج هذا خاوتي، كاين هذا طوموبيلات هذو ومنا للهيه، وكاين كراج واحد اخر هاو لهيك خاوتي. معناتها ان شاء الله اذا قدرني ربي ان شاء الله ونديروا زوج كراجات معناتها خاوتي واحد 50 طوموبيل ولا ان شاء الله اذا حب ربي. حبيت برك قبل ما نبدا ال live، السلام عليكم خاوتي، لكم تكتبوا لي كاع بارك الله فيكم ربي يحفظكم. سمحوا لي مانيش قادر نقرا التعليقات، بصح كتبوا لي دوك ان شاء الله من بعد نقراهم ان شاء الله. راني حاب قلت لكم جبت لكم هنا تشوف كيما ال série 4 هذه اللي هنايا، هذه اللي هي ثاني البي ام هذه قدامي هنايا، هذاك تشوف كاين طوموبيلات شابين ما شاء الله. اي المهم جبتكم خاوتي تشوفوا الاسعار تاع السيارات في المانيا. شوفوا خاوتي راح تصب الشتاء على كل حال، وشوفوني انا كيفاش راني. راك تشوفوا ال bonnet هذه، ال veste هذه من الفوقه خاوتي، هذه كاع علاش هذه كاع خاوتي؟ باش انايا نجي ونفرح خاوتي وتعرفوا الاسعار تاع السيارات. ومن بعد يجي واحد ماناش نحكي خاوتي، بارطاجيو لنا الرحمة على والديكم اذا تحبوني خاوتي، اضربوا لنا لايكات وبارطاجيو لنا خاوتي ال maximum، partagez خاوتي ال maximum. خاوتي كاينه حاجة، كاينين خاوتي العزاز normal بارطاجيو كيما حبيتو، بصح واحد عنده قناة كبيرة 300,000 200,000 500,000 يسرق لي فيديو تاعي بلا ما يشاورني ويزيد يخلص عليه، هذه ما قالش عليها ربي. المهم ربي يعطيكم الخير ان شاء الله وربي يحفظكم ويبارك فيكم. المهم خاوتي شوفوا دوكا نبداو ان شاء الله من هذه الجولف 4 ونروحوا ان شاء الله حتى للهيه ونعاودوا نولوا من الجهة اللي منا. OK صح، هذه خاوتي هذه الجولف اللي راكم تشوفوا فيها قدامكم خاوتي. شوفوا نوري لكم الداخل ونوري لكم على برا من اللور، ومن بعد كي نكمل مني كي نجي من اللور نوري لكم كلش. هذه خاوتي الجولف هذه راكم تشوفوا فيها قدامكم، هاي ليك خاوتي النقا ما شاء الله. شوف برك خوتي العزاز، حبيت نوري لكم هذه الاولانية، هذه الاولانية برك حبيت نوري لكم. شوفوا خاوتي النقا، خاوتي النقا 1.6. شوفوا خاوتي كاين العجلات تاع الصيف، هذو العجلات خاوتي، هذو les pneus هذو خاوتي تاع الشتاء، وهما خاوتي راهم عندهم هنايا كاين 4، راكو فاهمين؟ هذو 4 خاوتي تاع الصيف. تسمى كي تشري في المانيا سيارة يعطي لك 8 بنوات، 4 لاصقين و4 تديهم معاك. OK ما صليناش على الرسول صلى الله عليه وسلم خاوتي، صلوا على رسول الله. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. OK فوكس فاغن 4 2002 11800. سمحوا لي برك خاوتي نمسح الكاميرا. اوه لا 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 باس، بصح معليش نزيد نمسحها، سمحوا لي برك نمسحها بيدي باش تولي تبان مليح. خاوتي السعر تاعها قلت لك essence 2002 110,000 كيلومتر 102 PS 4700 اورو. معناتها خاوتي شحال؟ 94 مليون جزائرية. 4700 اورو 94 مليون جزائرية، 4,700,000 مغربية. هذه فيما يخص هذه ال série 4. كاين بزاف لي دوموندوني série 4، ديرنا série 4. خاوتي شوفوا الشبوب والهبوب كيف داير. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. هذه المرسيدس اللي راك تشوف فيها قدامك ثاني شابه بزاف خاوتي. العجلات تاعها ما كلها دائما نصور لكم الداخل خاوتي. تشوف الداخل، قلت لكم خاوتي دائما نقايه شابين ما شاء الله. وشنو خاوتي، حنا نحبوا نفيدو، انا نحب نفيدكم خاوتي، ما نقعدش ندور على الطوموبيل ومنا ونبدا نتبهلل عليكم باش نطول في الفيديو. non، انا نحب خويا العزيز نعطيك المعلومه، انا نحب نعطيك السعر. دوكا تشوف مرسيدس كيما هذه، انا كي نصور لك الداخل، ليه الداخل باينة باللي راهي نقية. راك في l'Allemagne، ما راكش في افريقيا اللعينه، راك فهمني، راك هنايا حتى في افريقيا اللعينه راهم ينقيو. OK صح. مرسيدس بنز la Classe C 2007 خوتي، ما تقدروش نتوما تشوفوا parce que الضوء راه يضرب هنايا خوتي، ما تقدروش تشوفوا، الله غالب. essence 184 PS، vitesse عاديه. هاي السعر نتوما تحبوا السعر، 7600، 152 مليون جزائريه. عمي شوف 152 واش تجيب لك، شوف شوف 152 مليون جزائرية واش تجيب لك، 7 ملايين و600 مغربيه، 7 ملايين و600 مغربيه. هذه la ville خاوتي اللي راه يكتب لي واش من la ville باش برك، هذه رانا في مدينة فرايبورغ im Breisgau، مدينة فرايبورغ. OK خاوتي، مدينة فرايبورغ. OK هذه هي خاوتي، 152 مليون جزائريه. كيو كيو ما تشريها لكش في الجزائر، راك فاهمين؟ الله يبارك ما شاء الله. كي قلت لكم انا ارخص الاثمان، ارخص الاثمان. زيد هذه ال série 7، هذه ال série 7 خاوتي ما فيهاش سعر، وبالتالي هذه تاع مولاها هذه Hallo، das ist deine؟ Das ist dein Auto؟ Ja. Ach so, privat. Privat oder wie? Privat? Sprechen Sie Deutsch؟ No. Ah, okay. Sorry. Okay، kein Problem. Okay خاوتي، كيما راكم تشوفوا هذه اللي هنايا هوندا يات. هذا حبيبنا هذا على بالي يهدر اللغه، ما يهدرش اللغة مسكين. المهم ما عليناش. هذه خاوتي هذه هوندا ياس ولا جاز، كل واحد كيفاش يقول لها. دوكا اصبر برك نحكي لكم على السيد parce que السيد راه قدامي ماهيش حاب. هذه خاوتي 2011، 40,000 كيلومتر، 1.4، 99 PS، essence automatique، 8200 اورو، معناتها خاوتي 164 مليون جزائريه، 164 مليون جزائريه. هذا حبيبنا هذا خاوتي قلت له اذا طوموبيل تاعك هذه، كان باش نسقسيه على السعر parce que هي جولف 7، كاين بزاف اللي يحب الجولف 7. يا مسكين ما يهضرش الالمانيه، روسي اصله روسي ما يهضرش الالمانيه. قلت له اذا تهضر، قال لي ما نهضرش. هيا قلت له مالي سامحنا. خاوتي شوف série 7، série 7، série 7 ولا 6؟ هو 6، série 6 هذه خاوتي، هذه جولف 6. خاوتي ضربوا لنا اللايكات من فضلكم وبارطاجيو لنا ال live اذا حبيتم، اذا تحبوني، واذا ما تحبونيش دبروا راسكم خوتي. المهم تضربوا لنا لايكات وتضربوا لنا خوتي ال partage باش يجوا خاوتكم واحد اخرين. الله يعطيكم الخير ان شاء الله. المهم فوكس فاجن هذه جولف، هذه 6 6 هذه خوتي كما راكم تشوفوا. هذه خوتي جولف 6 2.0 TDI، هذه 2012، 229 ألف كيلومتر، ديازال، 140 PS، automatique. خوتي السعر تاعها هاولي، قلت لكم السعر ماشي بان مليح خوتي، مع باش هاي flou، 6900، 138 مليون جزائرية، 138 مليون جزائرية. راكم تشوفوا فيها 138، شتو تشري، ومن بعد يقولوا لك هذه خردة وما تدخلش الجزائر وراكم تلوثوا لنا البيئة، وانتم اللي عايشين في l'Europe، انتم اللي راكم حابين الايادي خارجية، وانتم اللي راكم حابين تخسروا لنا المجتمع، وانتم وكاينين ماشي بعض، ماشي مشتركين، انا ما نقولش مشتركين parce que انا مشتركين بالنسبة لي خاوه. كاين بعض الاذناب. ولا بعض الذباب الازرق يجي ويكتب لي، واش يقول لي؟ هذاك النهار واحد السيد، ما نقولكمش الولاية تاعو منين، مع انها ولاية داخليه، معناتها تسمى ناس مليح، بصح هو جاب لي ربي شيات، ولا قال لي: علاش راك تحرض الناس على الحرقه؟ قلت لك كيفاش نحرض الناس؟ قلت له راك غارط الحب. قلت له انا الصفحة تاعي تاع طوموبيلات، انا الصفحة تاعي ماشي تاع الحرقه. قال لي: لا لا، كي راك توري الطوموبيلات للناس رخاص راهم يجوا l'Europe على جال طوموبيل، يحرق على جال طوموبيل. دوك هذا غباء ولا وشنو؟ البرد يدي خاوتي راح تجمد. على كل حال هذه على جالكم، على كل حال ربي يحفظكم. المهم الغباء واعر، قال لك الوباء ولا الغباء. المهم صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. خاوتي راني نذكر فيكم بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، يوم القيامة ما تقولوا ليش ما كنتش تذكرنا. ربي راه سبحانه راه يكتب كل شيء، يعني نقول لكم صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم تربحوا. المهم هذه ال série 4 اللي راكم تشوفوا فيها قدامكم، جولف 4، اروح تشوف نضربوا عليها طله لداخل. قلت لكم نلقى خاوتي، ما كان لاه نوري لكم، نلقى خاوتي لداخل زبده. شوف 2003، 120 الف كيلومتر، essence، vitesse عادي، 105 PS. السعر تاعها 4. خاوتي ما تبان، والله ما على بالي علاش ما تبان يا خاوتي. المهم خاوتي نتوما ديروا الثقة فيا، ها 4600، 4600، 92 مليون، 92 مليون جزائريه. شوف 92 مليون. تحية لخويا قاده وتحية خويا عين والساره. مقبله كنت نشوف في الفيديو تاع خويا قاده ثاني يدير السيارات في الجزائر، عنده صفحة تاع اقل من 20 مليون سيارات. اقسم بالله هو مسكين، هو خدام على روحه، ربي يعاونه. نحكي لك برك، كان يقول باللي هذه ب 90 مليون وهذا عطاونا ب 80 مليون. اقسم بالله سما هذه تسمى شغل تقدر تسوى 500 مليون في الجزائر. هذوك مصاصين الدماء، هذوك اللي راهم يدوا طوموبيل بزوج دورو ويهبطها للجزائر ويبيعها بملايين الدينارات، ربي يهديه ان شاء الله. المهم هذه هي خوتي 92 مليون. كيو كيو ما تجيبها لك، شوف ايش تشري لك série 4، وليد وليدك يسوقها معاك، راك فاهم؟ معناتها انت تتزوج وتجيب طفل ويولي في عمره 20 سنة، ويتزوج ويجيب طفل ويولي في عمره 20 ans، وهذه تقعد له يقول تاع جدي جا شراها من الالمان. خوتي هذه السيات، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. خوتي هذه شوف الداخل، قلت لكم الشبوب والهبوب، ما عندك ما تطبطب. خوتي كاين اللي راه يكتب لي طوموبيلات، انواع تاع طوموبيلات. اصبر الحب اصبر، خاطرش كاين بزاف طوموبيلات. 2005، 141 الف كيلومتر، essence، 102 PS. السعر 3900. ابوك معناتها 3900؟ 3900 يا الحب حب يقول 78 مليون. شوف 78 واش شري لك. ومن بعد الذباب الازرق يولي يقول لك وعلاش راك دير لنا في الطوموبيلات اللي ما يدخلوش للجزائر؟ يا ذبابة، حاشا الذباب. انا الطوموبيلات اللي راني نديرهم راني ندير للعباد، للجزائر، لمصر، لتونس، المغرب، الجزائريين، العرب والمسلمين اللي عايشين في اوروبا. قادر واحد في فرنسا راه حاب يشري طوموبيل كيما هذه، يلقاني داير الطوموبيل كيما هذه في الفيديو، يجي ويشريها، وبالتالي نكونوا استفدنا معاه. كيفاش استفدنا معاه؟ استفدنا معاه الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم، واستفدنا معاه جا شرا طوموبيل، وحنا كنا كيما هو، حنا كنا هو السبه. انا ما نستفاد معاك والو، فهمتني؟ معناتها ما تقوليش انا عايش في الجزائر سما كي راك ديرنا هذاك شو راك تهبلنا باطل. صح راني نهبلك باطل يا خويا، ما نهبل انا حتى واحد. انا راني نولي في الاسعار تاع السيارات في اوروبا، وماذا بينا حنايا يفتحوا لنا الجزائر ناقص 10 سنوات. علاش؟ خلي خوك يسوق. علاش طوموبيل ب 3000 ب 4000 اورو هنايا خويا؟ علاش ما تخليش خوك الجزائري يسوق طوموبيل؟ وعلى بالك باللي طوموبيل اللي جاية من الالمان، حتى الدولة الجزائرية خوتي تعرف باللي السيارات اللي جايين من الالمان qualité مليحة ونقيه وكاع، parce que هذاك النهار كي داروا تاع moins 3 ans. هذه معلومة برك خاوتي. كي داروا تاع ناقص 3 سنوات وكاع، داروا باللي الاكثرية اللي تجي من الالمان، اللي يجوا من فرنسا كاع فيهم ال contrôle زياده. المهم، لا نزكي على الله احد. احنا بلادي الجزائر، وتحية الجزائر وتحية العرب والمسلمين وين ما كانوا، والمانيا هي بلدي الثاني. وباش ما نزكي حتى واحد، هذو نقايا ويعرفوا يخدموا، نقايا ويعرفوا يخدموا، ما نزيدوش الهضرة بزاف. المهم، صلوا على رسول الله. هاي الداخل كي دايره. جاب لي ربي كي نروح، جاب لي عقلي، مشي ربي، جاب لي عقلي كي نروح مجالي من هي تبان احسن. OK، معليش. 2011، 100,000 كيلومتر، essence، 150 PS، vitesse عادي. شحال السومه؟ 13,600. واش حاب يقول 13,600؟ 13,600، سمحوا لي، 13,600 حب يقول 272 مليون جزائريه، 272 مليون جزائريه. شوفوا تشري لك 272، معناتها 12 مليون و600 مغربيه. شوف، الله يبارك، ما شاء الله. زيد هذه اللي قدامها شعران، هذه خاوتي ثاني شعران، وهذه شعران. شوف الشعران، ها les jantes d'arrière تاعها، شوف. OK، شحال السعر؟ السعر تاعها من الاخر، 2011، 106,000 كيلومتر، 150 PS، essence automatique، 16,650، 330 مليون جزائريه، 330 مليون. هذه غالية شوية خوتي، 330 مليون جزائرية على حساب السنة خوتي. ثاني هالي هذوك هادي، لانه خاوتي هذا المحل هذا خاوتي ما يدير طوموبيلات انواع بزاف. خاوتي، نحبسوا هنا، نصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اضرب بال like، دعم خوك، راكو 1600 واحد. نصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. ربي سبحانه يبارك لنا في هذا المجمع هذا، لانه كي نذكروا اسم الرسول صلى الله عليه وسلم واسم ربي سبحانه، ربي يبارك لنا في كل شيء. اضربوا لنا اللايكات و partagez باش خاوتكم واحد اخرين يجوا. صح، قلت لكم كاين واحد 50 طوموبيل خاوتي، رانا شايفين غير واحد 12 ولا. دوكا ان شاء الله نروحوا للطوموبيلات اللي مازال ما شفناهمش. شوفوا خاوتي، هذه باش تعرفوا من اللور كيفاه دايرين. لا لا، الزين يا الزين، ما عندك ما توليدو. هذه ثاني شابه والله غير رخيصه، 3800 صاحبي، 76 مليون، والله غير رخيصه. شوف، هاي ليك هادو خاوتي. شوف، قلت لكم نقايا فيهم. هذه اللي سقسيتو عليها، حبيت نعرف ال série 7 شحال تسوى، الله غالب ما يعرفش يهضر الالمانية حبيبنا. المهم، صلوا على رسول الله مرة اخرى. هذه ما شفناهاش، هادو الزوج ما شفناهمش. OK، Focus وال X3، دوكا نشوفوهم خاوتي. شوفوا شحال مازال الطوموبيلات برك. اللي عنده، اللي راه حاب يقعد معانا، هاملك طوموبيلات. شوف، دوك نوريكم طوموبيلات خاوتي، كاينه ماركه، كاين طوموبيلات شابين. قعد معايا برك. هذه Focus familiale، شحال دير عمي؟ خاوتي ما كان نصور لكم الداخل، OK، باش نشوفوا الاسعار برك. هذه السعر تاعها شحال؟ Focus 2013، 74 الف كيلومتر، هاي سمعتوا، essence، 125 الف، 125 PS، vitesse عاديه. هاي لي السعر تاعها 8600، 172 مليون، 100 172 مليون جزائرية هذه، 8 ملايين و600 مغربيه. تحية خوتنا المغاربه، التوانسه، العرب والمسلمين وين ما كانوا. زيد هذه ال X3، X3 هذه خاوتي ثاني برخاوس انتيك. ها شو نضربوا عليها طله لداخل، ثاني زينة خاوتي. هاي ليك 2007، 250 الف كيلومتر، essence، 218 PS، 2.5 الموتور تاعها، M Sport. السعر تاعها هاي 172 مليون، 172 مليون جزائريه، 172. 172 مليون جزائريه. وبالتالي هذا ال rangée كملناه. OK، نجو لهنايا. قلت لكم خاوتي ندير لكم live شباب، انا ندير لكم live واحد في السمانه خاوتي. وشنو انتيك ou bien. شوف Dodge دوكا نجو ليها، نكملوا مع هذه النيسان، هذه ميكرا نيسان، هذه شابه ثاني. نروحوا لهم الجهة اللي من هي باش تبان خير، parce que على بالكم الصورة تاع خاوتي، الصورة تاع ال live تاع الفيسبوك ضيقه شويه. الله يحفظكم ان شاء الله. صلوا على رسول الله خوتي دائما وابدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. خوتي نيسان يوكا ولا جوكا، كل واحد كيفاش يقولها. تكنا 4x4 هذه خوتي، 2011، essence، 69 الف كيلومتر، 190 PS، السعر تاعها 12900. حب يقول خوتي 258 مليون، 258 مليون جزائريه. صح، اروح شوف، نروحوا هنايا Dodge امريكا يا محينك. اروح تشوف، هاوليك الاسم، هاوليك شتوه Dodge. قوة خوتي، او كعبوره هذه يا محينك. وشو نضربوا عليها طله لداخل. شوف ال jantes arrière. شوف الداخل كي دايره. اروح تشوف السومه. كان نقول لكم السعر تاعها هذه بخكم يحبس خاوتي، اقسم بالله. والله السعر تاعها هذه غير تاع Dodge امريكا خاوتي، اقسم بالله السعر تاعها هذه Twingo في الجزائر، ماشي Twingo اسمها هذيك يا ربي، Picanto غالية على هذه في الجزائر. هذه ما تدخل، هذه وليد وليد وليدك يسوقها معاك، راك فاهم. هاي ليك صبرت شو نضربوا عليها هنا. ايوا هكذا تبان. هاي ليك Dodge. OK، دوكا نروحو نشوفو السعر. ارواح نروحو نشوفو السعر باش ما نقطعولوش. يقطعلو في الجردينه كما قالوا الاخر. شحال السعر تاعها؟ صبر شو نكليكيو على l'écran. 2018، 52 الف كيلومتر، 4x4، 7 بلايص، Dodge Journey Crossroad. 458 مليون جزائرية، 22,900 أورو، 22,900 مليون، 22 مليون و900 مغربية. شتوها خاوتي، même pas 460 مليون. و Picanto في الجزائر دير 450 مليون ولا 460 مليون. دوكا تشري هذه ولا تشري Picanto؟ صح، ما عليناش، خلينا نروحوا لطوموبيلات واحد اخرين خاوتي. منا ثاني الطوموبيلات الرخي دهش خاوتي، منا نعقبوا على les prix vite fait. ما نزيدش نطول خاوتي، ما نوريكمش لداخل، لا نوريكم الاسعار وكيفاش دايرة ودور. صح، نصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. صح، هذه مرسيدس بنز Classe B 2007، 90,000 كيلومتر، essence 116، 8600 اورو، 8600 اورو، 172 مليون جزائرية، 172 مليون جزائرية. زيد هذه 12900، 12900، 260 ولا 258 مليون جزائرية. X1 2013، 163 الف كيلومتر، ديزل، 143 PS، automatique، 12900. هذه المرسيدس راك تشوف فيها قدامي، هذه Classe A 160، 6600، 132 مليون جزائرية. 2010، essence، 146 الف كيلومتر، 95 PS. شفتوها؟ زيد هذو شوية غاليين خاوتي، معليش نحنا نوريوكم كلش parce que كاين رخاص وكاين غاليين. دوكا نروحوا من الجهة اليمنية مخك يحبس. غير ب 20 مليون جزائرية و25 مليون. المهم هذه اللي راك تشوفوا فيها قدامكم، هذه ب 21,000 خوتي، 420 مليون جزائريه، 420 مليون جزائريه. بيكانتو ما تجيبها لكش في الجزائر. هذه CLA، CLA 180 خوتي، هذه 2015 ماشية 83,000 كيلومتر، 122 PS، essence. هاوليك السعر تاعها 21,900، قريب 440 مليون. زيد هذه البيام الغول، هذه بيام، هذه 5، هذه خوتي يا شوف 5، 9600، 182، 192 مليون، 2004، 195 PS، essence. يا ودي راني نقول لك كاين اسعار مخك يحبس. 9600 صديقي، 192 مليون. شوف صح، اروح نجو لهذه. هذه خاوتي العزاز 11,900، même pas 240 مليون جزائريه، même pas، ما وصلتش 240، 238 مليون، 238 مليون جزائريه، 126 الف كيلومتر، 2009، essence automatique. صح، A4 هذه راك تشوف فيها. صلي على رسول الله تربح. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. 12900، 260 مليون، 258 مليون، 258 مليون خوتي، 2012، 2012، 100، 150 الف كيلومتر، 143 PS. هاي السعر 12900. زيد شوف هذه اللي قدامها باش خوتي نزرب لكم برك باش تشوفوا اكثر عدد تاع الطوموبيلات خوتي، parce que قلت لكم هذا دوك الطوموبيلات. هذه شحال دير؟ هذه فورد مونديو، فورد مونديو هذه شحال تقول دير؟ ميز ميز زعما بينك وبين روحك، قول شحال دير. 6600، 132 مليون جزائريه، 6 ملايين و600 مغربيه. ها اروح تشوف بعينك يا مواطن. شفت 2007، 145 الف كيلومتر، essence، 145 PS، و cuir لداخل والدنيا مدنيا. هذاك النهار وحده مسكينه جزائرية عباش عايشه في الجزائر ولا فرنسا ولا ما على بالي وين، قالت لي خويا، قالت لي راني حاب نسقسيك est-ce que هذوك الاسعار اللي راك تقولهم صح ولا؟ قالت لي parce que قالت لي كاين واحد الناس سقسيتهم عليك، قال لها باللي تسمى ما كاش منها، راه غير يكذب، قال لك شغل حاب غير يكبر الصفحة تاعو. كيفاه نكبر الصفحة تاعي وانا راني نوري لك السعر؟ انا نكبر الصفحة تاعي كيما نقول لكش السعر، كي نوريه لك انا هكذا، ها نجي هنايا ونوري لك السعر، نقول لك 22600 اللي هي 450 مليون مثلا، 2014، diesel automatique، مرسيدس C 220، ونوري لك هكذا، ها نقول لك ها تشوف السعر وتشوف. واش نكبر الصفحة تاعي؟ ما عندي ما نكبر الصفحه. اللي يحب يامن يامن، اللي ما يحبش يامن يدبر راسه. هذه خوتي هذاك تشوف هذه كاع 160 مليون جزائريه، 7999، 7 ملايين و999 مغربيه. A4 خاوتي 2000 و 2010، essence، 200 الف كيلومتر، 160 PS، ال vitesse تاعها عادي. ما حبيت نوريكم السعر، والله غنوري لخاوتي هالي تقولوش راه يضرب من راسو. déjà 7900 ماشي 7999، معناتها 158 مليون جزائريه. صح، ها زيد هذه. هذو غاليين شوية خاوتي، نعقبوا عليهم rouleau. خلينا نروحوا للحانوت الاخر، خلينا نروحوا لهذا. هذا ثاني بيع طوموبيلات، 17340 مليون جزائريه. والاودي هذه شحال؟ 17340 مليون جزائريه. خلينا نقطعوا طريق، شوف à gauche شوف à droite. الحاجة الاولانيه، صلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. خاوتي العزاز، كيما راكم تشوفوا فيها، صبر شوف هكذا، OK هكذا خاوتي. دائما كاين واحد الصفحات كبار راهم يسرقوا لي الفيديوهات ويدير روحو باللي هو ينتحل الشخصية تاعي ويجاوب الناس ويزيد يدخل دراهم بالفيديو تاعي. وراك تشوفوا البرد خاوتي كما راكم تشوفوا، وشوفوا شاني لابس ويدي راح تجمد ونجي نصور خاوتي. هو يسرق فيديو ما نسامحك لا دنيا لا اخره. المهم هذه هي، اصحاب الصفحات الكبار لازم تشاورني باش تبارطاجي. صلي على رسول الله خاوتي، و دائما وابدا صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. صح، شوفوا خاوتي كاين طوموبيلات اللي فيهم الاسعار رانا نصوروهم، والطوموبيلات اللي ما فيهمش الاسعار ما نصوروهمش. هذا يبيع الموطوات خاوتي، اضرب طله، هذا يبيع الموطوات. دخلت عنده خطره، شوف خاوتي هذا ال moto واش كاتبين بالالمانيه، bitte nicht anfassen، ما توشيش من فضلك، ما توشيش. كي شوف حاجة كي هما ما يحبوش توشيها يكتب لك ما توشيش. المهم شوف هذو خاوتي اسعار السيارات هذو فوق 17000 ما كان لاه نصوروهم. حنا نحوسوا على الطوموبيلات نصوروهم مع la fin خاوتي. هذه رانا في مدينة فرايبورغ، هذه خاوتي 2017 79000 كيلومتر essence، دير 11999 بولو 11900 معناتها 240 مليون جزائرية. المهم خاوتي خطات نوريكم السعر، خطات ما نوريلكمش، سمحوا لي. 11999. زيد هذه خاوتي ثاني شوية جولف plus ثاني شابه خاوتي 8690 معناتها 170 مليون جزائرية. 2012 131000 كيلومتر ديازال. صح، هذه ما فيهاش سعر ما نصوروهاش، وهذه ما فيهاش سعر ما نصوروهاش، وهذه ما فيهاش السعر non، فيها هذه فيها يا الحب. صلي على رسول الله تربح يا جدك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. خوتي ما صبتش الشتاء الحمد لله، يمكن ربي سبحانه يحبكم راكم حابكم تتفرجوا. خوتي السعر من الاخر 2014 119000 كيلومتر ديازال دير 210 ملايين، 210 ملايين جزائرية. هذه 210 ملايين جزائرية. زيد هذه ما فيهاش السعر، هذه ما فيهاش السعر. هذه خوتي هذو غاليين ليكن في علمكم برك، entre guillemets ما بين الظفرين باللغة العربية. هذو خوتي انت تشوفهم قدم، هذو خوتي ماشي تاع واحد مثلا تشوف طوموبيلات هذو رخاص، بصح كيما هذو خوتي كاين الناس تموت على تحب هذو طوموبيلات جولف 2، هذو جولف 2 كاين اللي يحبهم يموت عليهم خوتي. وزيد شغل تلقى عنده طوموبيل دير مليار وعنده هذه باش تعرف برك السعر تاعها خويا. دوكا نوري لك السعر والداخل منقيينها وكاع كلشي. هذه 1993 230 الف كيلومتر. والله ما يبان السعر، والله ما يبان السعر يا خاوتي. بصح خاوتي انا على بالي باللي خاوتي تسوى واحد 3500، هذه دير واحد 70 مليون، واحد 70 مليون جزائرية، parce que هذه غالية خاوتي. هذه هوندا خاوتي، هذه الهوندا ما فيهاش السعر ما نصوروهاش. هذه المرسيدس la Classe A ما نصوروهاش ثاني. كاينه هذه ثاني، هذه خاوتي برخاوس، هذه تاع عائلة تاع واحد جا لاوروبا جديد يبدا يخدم بيها، يبدا je ne sais pas انايا، راكم فاهمين. والله غير شابه و antique و bien. صلوا على رسول الله تربحوا يا جدك. هذه خاوتي دوك يبداكم، دوك هنا مخك يبدا يحبس، دوك هنايا مخك يبدا يوجع من الاسعار، لانه الاسعار هنايا خاوتي راح صبروا شو هكذا، OK هكذا الاسعار هنايا خاوتي العزاز راح يبداو. طوموبيل simple همبل، افتحها الاخضر، الاخضر ما كاينش وزارطه، شوفوا كيفاه دايرة وفيها les pneus تاعها تاع الشتا. السعر عمي ما راهيش تبان لي انا، ما راهيش تبان لي. 1999 154 الف كيلومتر essence، السعر هاوليك. 1350. شفتوها 1350؟ وش حاب يقول 1350؟ 1,350,000 مغربية و27 مليون جزائرية، 27 مليون جزائرية. فهمتوا واش معناتها 27 مليون؟ ما باش est-ce que راكو قابضينها ولا ماكوش قابضينها. 27 مليون جزائرية معناتها باطل. خاص غير يجي هنا تقول له هكذا يعطيك المفاتح يقول لك هاك باطل هذه، ويقول لك ما تدخلوهناش الجزائر، خلينا وكاع كلشي. راكو فاهمين؟ المهم بلا ما نقعدوا نمنشروا كاع، المهم ربي يهديهم ويهدي أمة سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. 27 مليون جزائرية. شوف الشبوب، شوف شحال شاب. ما فيهش السعر هذه، سمحوا لي، OK خلينا منها. اللي ما فيه السعر خوتي ما نصورهاش، ما نقعد نحرق قلوب الناس كما قالوا الاخر. ما راك تشوف شابه شحال دير؟ 3900 اورو، 78 مليون، 2007، 163 الف كيلومتر ديازال. شحال قلنا دير؟ شحال قلنا دير؟ نسيت. 125 PS، 3900. وش يحب يقول 3900 بالجزائريه؟ حب يقول 78 مليون جزائرية. شوفوا واش تشري، 78 مليون جزائرية. معناتها خاوتي عود تقولوا مصدده ولا شوف الشبوب ولا هبوب، راني نقول لك الزين يا الزين، ماشي زعما تقول 78 مليون 3900 معناتها راشيه ولا ما راشيه ما والو. شوف تحت الاخضر ما كاش، اخضر كي داير اخضر حنونه، 3,900,000 مغربية. ها هذه الفولفو متلاوحه هنايا ماشي خسارة. شوف هذه الفولفو ما فيهاش السعر خاوتي، ما فيهاش السعر. شوفوا دائما كي نجي لهذا الكراج دائما خاوتي نجي هنايا ودائما نوري لكم، ودائما نحب ننوركم ونحبكم دائما تعرفوا الاسعار تاعها، باش واحد ما يكلخلكم، باش واحد ما يكذب عليكم، باش واحد ما يقول لكم. شوف طوموبيلات هذو خاوتي، هذو كاع جاو جدد، وكاع كاين اللي تاع ماليها اللي فيها ال matricule تاع مولاها جاي يخدمها، واللي ما فيهاش ال matricule خاوتي راهي كيما هذه فيها ال matricule راهي متلاوحه هنا. شوف على حسب الورق برك اللي راه بالفوقه باينة باللي فايته 8 شهور راهي متلاوحه هنا. هذو خاوتي هذو يحشم برك يقول لك نعطيهم لك، صدقوني بالله، parce que هذا خاوتي اللي بيع الطوموبيلات خاوتي عنده، قلت لكم دائما نقولها ونعاودها، دائما نقولها ونعاودها خاوتي حتى عييت اقسم بالله. خاطر اي واحد يبيع طوموبيلات في المانيا وتلقى عنده كراج كبير، دائما تلقى عنده la mécanique، وتلقى عنده ال contrôle technique، وتلقى عنده كل شيء. شوف خاوتي اخزر اخزر، ناض فيها الحشيش، هذه ناض فيها الحشيش الحب. شوف والاخر يقول لهم يحرقوا على جالك، يحرقوا على جالية. اللي راه عنده الصفيحه تاع الحرق عليه ما تروحش تهدر معاه وتقول له علاش راك تقول للناس حرق. يجي الصفحة تاع الطوموبيلات يقولوا راهم يحرقوا على جالك لاوروبا، على جال طوموبيل. طوموبيل ما عندهاش قيمة هنا. انت يا حياتك اللي ربي عطاها لك امانه وعزيزه عليك، ترميها انت في وسط البحر باش تجي تشري طوموبيل. الغباء يا محاينك، الغباء بام عينه هنا. هاي الطوموبيل هذه شو كي دايرة، شوف ماركة زبدة خويا، شوف شو الداخل شو كي دايرة، بومدود لداخل parce que ماشي يسقمها علاه. شو الحشيش، شو الحشيش فوقها. راني نقول لك وكان جيت تقول اعطيهاني يقول لك اديها، اديها بصدر رحب. ها باش تفهموا برك، هذو خاوتي ماشي للبيع، هذو خاوتي برك باش تعرفوا الانسان هنايا الطوموبيلات في المانيا كيفاش دايرين. انا دائما نحب ننور خاوتي ونحب دائما نوري لكم. هذا مول الكراج خاوتي مثلا، هذا مول الكراج، هذا طوموبيلاته، كاين اللي يتخدموا راه يخدم فيهم، كاين اللي يسحق منهم بياسات ينحيهم. ها مثلا هنا تجي تشوف كيما هذا خاوتي، كاين بزاف اللي يموتوا عليه، كاين اللي يبغوه بزاف، وانا واحد T3 هذا خاوتي، هذا يديروه فان ويسكنوا فيه ويرحلوا به و tout va bien. ها. مثلا هاليك خاصك باب، هاو كاين، جيت نحي منه، جيت ها طوموبيلات كيما هذا دوكا ما تسواش même pas 50 اورو، مليون ما تسواهاش. هاك تشوفوا خاوتي، الفا روميو، شو المتلاوحه الفا روميو. هادو خاوتي les pneus، شوف قناطر مقنطره تاع les pneus و les pare-brise، les pare-brise، pare-brise هذه داروا عليها حاله في التيك توك. خاوتي كاين اللي ما على بالوش بلي عندي تيك توك. خاوتي اللي راكم هنايا، صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. خاوتي كاين بزاف اللي هنايا راه معايا في الفيسبوك وما على بالوش بلي انا يوتيوبر وعندي 105,000، 106,000، عندي 106,000 مشترك ومشتركه في اليوتيوب، وعندي 107,000 مشترك ومشتركه على التيك توك. كاين بزاف اللي ما يعرفونيش بلي انا يوتيوبر وتيك توكر. هام لك هنا جوندارياج الى اخره الى اخره. هاي 200، هاي 204 خاوتي، هذه عباك شحال عندها وهي هنايا سنوات وسنوات. كتقولوا بحالي بحالك، كاين اللي يعشقوا في هذه، يموتوا عليهم. المهم اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، ربي يحفظ الجميع. غيبدا تصب شوية الشتا ان شاء الله، برك نكملوا طوموبيلات هذوك ومن بعد ما تصبش علينا. اي بيكانطو اللي دير 400 مليون في الجزائر، ها هنا تسقسيه يقول لك 1200 اورو، 24 مليون ولا 48 مليون. المهم واش حبيت نقول لكم خاوتي، صلوا على رسول الله. قلت لكم المهم خاوتي اللي ما يعرفنيش باللي انا يوتيوبر، من فضلكم تدخلوا على القناة تاع محمد ادم، قناة محمد ادم على اليوتيوب، وتشتركوا معنا وتفعل الجرس، وتدخلوا على التيك توك ماد ادم 1981. خاوتي في اي فيديو اللي راني نديرو لكم على اليوتيوب ولا دائما تلقاو خاوتي من الفوقه الانستغرام والتيك توك تاعي، parce que نفس الاسم، راكم فاهمين خاوتي. هذيك المهم اشتركوا معنا خاوتي، خلي القناة تكبر. وعلى بالكم باللي كي يكبروا القنوات تاعي انا يولي عندي الكوستو باش ندير لكم فيديو. تشوف هذا ال clima، clima هذاك، شوف نتحدى اي واحد راه برا من العرب، العرب كاع راهم دايرين لوبيا بالكرعين وراهم طالقين روحتهم في الدار. مرتو دايرت له كيما نقول حنا الخميره ولا دايرت له المطلوع ولا، وراه كاع طالق روحو. والسي محمد ادم راه برا يصور لكم في اسعار السيارات. OK هذو ما فيهمش السعر، ما فيهش السعر، هذه فيها السعر، هذه فيها السعر اللي 207 coupé cabriolet. والله ما راه يبان لي واش من العام، بصح خاوتي السعر تاعها 3900، 78 مليون جزائرية، 78 مليون جزائرية، 3 ملايين و900 مغربية. هذه فورد، هذه شابه هذه. راك تشوف خاوتي شابه فورد فوكس. عباكم بدات تصب الشتا، حق الله ما راني نشوف والو خاوتي. 2012، 131 الف كيلومتر، 105 PS essence. هاي السعر، السعر 6900. واش حاب يقول 6900 خاوتي؟ حاب يقول même pas 140 مليون، 138 مليون جزائرية، 6 ملايين و900 مغربية. هذه خاوتي ما فيهاش السعر. هذو خاوتي مازال ما شفناهمش، دوكا نجي ليهم. هذه ما فيهاش السعر. شو المرسيدس هذه؟ هذه والله نحط، صدقوني بالله نحلف ما تفوتش 4000 اورو. البارح كنت في فرايبورغ الفوقه، والله العظيم يا خوتي العزاز غير ما تفوتش 4000 اورو، معناتها ما تفوتش 80 مليون جزائرية. الله يعطيك الخير ان شاء الله. لوبيا بالكرعين، شفت واحد التعليق مكتوب دوكا لوبيا بالكرعين، والله غير كاع لوبيا بالكرعين. شوف السينيك هذه ثاني خاوتي ما ديباسيش واحد 1500، بصح ما مش داير لهم الاسعار خاوتي باش ما نكذبوش على، راني نقول لكم à peu près، ما نكذبوش على المشتركين. هذه ما فيهاش السعر، ما فيهاش السعر، وهذه فيها السعر. هذه خاوتي باسات بوقدومي، اروح تشوف 2004، 141 ألف كيلومتر، 116 PS essence automatique. 3600، 3 ملايين و600 مغربيه، 72 مليون جزائريه، 72 مليون جزائريه. ها 72 مليون. وحق الله غير كاين واحد ولاد حومتي، c'est-à-dire اللي نعرفهم ولاد حومتي مساكن، des jeunes قدي وقل مني وكبار عليا، والله مسكين عنده 100 مليون حاب يشري طوموبيل، والله ما قدر يشري ب 72 مليون. لو كان يخلوكم تهبطها هذه يزيد ينحي لك 19% تهبطها l'Afrique، معناتها 72 تستقام لك واحد 60 مليون. بصح هذه تجي هذه 60 مليون تستقام لك، تدخلها للجزائر يدير لك les impôts عليها مليار. راكم فاهمين؟ معناتها تسمى الزعاف يقبضك عليه. خلوا الناس تسوق يا صاحبي، او ال matériel طايش. وكاينه واحد الحاجة باش حبيت نقولها لكم، انا ما نعرفش نكذب ودائما نقولها لكم ونعاودها لكم. هذا المحل اللي يبيع طوموبيلات، هذا الحانوت ولا هذه الكراج، هذا يبيع غالي شوية على واحد اخرين. هذا يبيع غالي. par exemple كيما هذه خاوتي، لو كان نديكم لواحد المحل واحد اخر مثلا، هذه تلقاها ب 1800، 2000 اورو، هذه ب 40. اقسم بالله والله ما راني نكذب، هذا 3600 غالية خاوتي. كيما هذه تلقاها عند كراجات واحد اخرين ب 2200، 2500، 50، 40 مليون. هذا يغلي شوية. المهم انا جبتكم لهنايا parce que علاش زوج كراجات متلاصقين في بعضهم، حبيت نوريكم بزاف طوموبيلات. هذا هو الاستفادة تاعي. فورد كوغا الزبده، الحياة حلوة والدنيا مدنية، 172 مليون جزائريه، 172 مليون جزائريه، 8 ملايين و600 مغربيه، 2009، 147 الف كيلومتر، كوغا في الشباب، كوغا في الشباب خاوتي. هاي ومن بعد خاوتي من تبدا الطوموبيلات الغاليين. انا الطوموبيلات الغاليين مانيش حاب نوريهم لكم. هذه ب 13000 اورو، 260 مليون جزائريه، 260 مليون جزائريه، 13000 اورو، 13 مليون مغربية. تبع هذه ما فيهاش سعر، هذه 260 تقنبر بينا، اقسم بالله غير 260. هاي لي صديقي باش ما تقولش راه يضرب من راسه. 13600 يا ربي سامحني، 270 مليون جزائريه. وليد وليد وليدك يسوقها معاك. هادو ما فيهمش الاسعار. وكاينه هذه التيغوان، هذه راني حاب نوريها لكم برك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. هذه خوتي غاليه، تيغوان هذه غالية. دوكا نقول لكم شحال، 15890، 15890، 2012، 88000 كيلومتر، ديازل. هذه غالية ثاني خوتي، ما نكذبش عليكم، انا ما نعرفش نكذب. 316 مليون جزائريه، 15 مليون مغربية. هذه ما تسواش 15000. هذه خاوتي عباك شحال دير واحد 13 هكذاك، هو دايرها ب 15، غالية بزاف عمي. على باليش انا على شي مغلي. المهم كاينين اللي فيهم اسعار انا شفناهم، بقاو غير هادو شوية طوموبيلات هنايا ونختموا مع خاوتي. ربي يحفظ الجميع ويعطيكم الخير والبركات. ما فيهاش السعر، عقب رولو، عقب رولو يا خويا العزيز، خلي الناس تتمتع وخلي الناس تستفاد. صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم تربحوا يا جدك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. هذه ما فيها السعر ثاني، عقب رولو. هذه فيها السعر الحب، هذه فيها السعر، هذه معشوقة الجماهير ومعشوقة الناس اللي يسكنوا في الحدود، والناس اللي يسكنوا في الحدود على بالي علاش هذو يحبوها، صحاب تبسة وصحاب مغنية. راكم شايفين انا رحت المغنية لقيت هذو الوف تاعهم، الوف المرسيدس كيما هذو يا بعينك. راكم تعرفوا تاع الحدود التهريب وربي يعاون كل مؤمن وربي يفتح على كل بلاد وكل انسان، وربي ان شاء الله كل واحد متمني حاجة ربي يعطيها له. صلوا على رسول الله تربحوا. ها او شو نضربوا عليها طلع لداخل، والله غير شابه ما تخلاصش هذه المرسيدس، هذه ما تخلاص، هذه على بالك واش من عام خاوتي، على بالكم هذه واش من السنة، هذه تكون 95 ولا يا محاينك. دوكا نشوفوها شو يا محاينك، هذه تاع بكري دار والديك خاوتي، والله ما راهي تبان بصح صدقوني. السعر تاعها خاوتي، السعر تاعها 2600 اورو. واش من العام؟ 95 وماشية 255 الف. حنايا 2019 طوموبيل تلقاها ماشية 300 الف، وهذه من 1995 ماشية 255 الف. خاوتي 2600، عباكم واش معناتها 2600 خويا الافريقي؟ 2600. صبرت نقبض بلاصتي ونعاود نكليكي هكذا باش تولي صافية صح. هذه شحال؟ 2600، 52 مليون، 2,600,000 مغربية، 52 مليون. والله قلت لكم قبيلة ما كملت لكمش، كاين ولاد حومتي مساكن عندهم ولادهم، عندهم علاش مساكن؟ خليهم يشرو طوموبيلات هكذا ويدخلوهم للبلاد يا خويا. وعلاه علاه؟ خلي الناس تعيش، خلي الناس تعيش يا صاحبي. مرسيدس هذه يا صاحبي، ما تقوليش خرده منا كيا ولا خرده، معليش نامنك. هذه بيجو تقول لي خرده ما تخش زين نامنك، بصح مرسيدس ما نامنكش عمي. وكان تشوف واش راهي تشوف عيني، لو كان تشوف واش راهي تشوف عيني ما تامنش ليك عمي، ليك les jantes d'alliage كي دايرين. صلي على الرسول تربح خاوتي. هاي ما فيها السعر هذه، وهذه زفيره فيها السعر. شوف الحب، هذه فيها السعر. راح نشوفوا شحال منا. صدقوني خاوتي هذه، هذوك تشوفوا فيهم هذو، كي تشوف طوموبيل في المانيا عندها هذه، اذا كان تلقاها باللي جايت من فرنسا تلقاها كاع، parce que les Allemands ما يديروش هذيك، les Allemands ما يديروهاش. شوف شوف شحال شابه، شوف شوف شحال شابه، شحال دير، شحال السعر الحب، السعر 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 2300، 2300 اورو، 46 مليون، 2005، 205 الف كيلومتر، essence، 64 مليون، 64 مليون، 4 ماشي 64 يا ربي سامحني، 46 مليون، 46 مليون، 2,300,000، 46 مليون. الختام نختموها مسك، 46 مليون. ولاد حومتي مساكن عندهم 100 مليون، شي قادر يشري، يقدر يشري زوج هكذا، وحده ليه وحده لخوه. راكو فاهمين علاش؟ ولا علاش المنكر هذا ال matériel؟ وهذه راهي غالية على طوموبيلات واحد اخرين باش نكونوا في علمكم، صدقوني بالله. هذه ختامها مسك، ها ختامها مسك. روح تشوفوا من النوع. قال له افتح على الاخضر ما كاشو، كما قال واحد ولد حومتي دوباب يسلاو كاع لداخل يا محاينك. واش راح تنحي الحوايج ولا من المنشر؟ هاي ليك، شفتها ولا ما شفتهاش؟ شفتها الحب. اضرب بال like ودعم خوك اللي مازال ما ضربتش ال like، واللي مازال ما صلاش على الرسول صلى الله عليه وسلم يصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم، parce que هذه هي اخر سيارة هذه. ونقرا شوية تعليقات تاع خاوتي وما على باليش هذه هنايا خاوتي، ما نعرفش واش معناتها هذه. يمكن كاين عباد دومونداوني باش يطلعوا يهضروا، ولا راني خايف نطلع كاش واحد ولا وما يكونش زعما سامحوا لي خاوتي. نحب نطلع الناس يهضروا كاع، بصح اصبر نكمل نصور ومن بعد ساهل. راك تشوفوا les pneus، العجلات تاع الصيف، وهام العجلات تاع الشتاء. معناتها عنده العجلات تاع الشتاء والعجلات تاع الصيف عنده لداخل. شحال دير هذه الحب؟ قول لي، قول لي شحال دير. اروح تشوف نشوفوا السعر تاعها. اصبر شو نمسحو، معليش على جال خاوتي رانا نتوسخو، معليش. اكليكي هكذا باش تولي صافية. 46 مليون، 2300 اورو، 2,300,000 مغربية، 2003 essence، 230 الف كيلومتر، 316 TI. خويا العزيز صدق او لا تصدق، 46 مليون صديقي، صبر صح، 46 مليون جزائرية. هاي لي 46 مليون جزائرية يا خويا. ان شاء الله تكون ختامها مسك، ان شاء الله تكونوا استفدتوا، ان شاء الله تكونوا فرحتوا، ان شاء الله تكونوا ما على باليش كيفاه خاوتي. كاين الوفات تاع واسمو تاع تعليقات، ولا بالكم باللي. في الفيسبوك خاوتي التعليقات عباك 10 ومن بعد الاخرين يروحوا يتفاصاو. نبداو بالاخراني، دار لي like، الله يكون في عونك خويا محمد شكري la classe، الله يحفظك. المهم واش نقول لكم خاوتي، الطوموبيلات حنا قلت لكم الرخا يدهش. ان شاء الله تكونوا استفدتوا، ان شاء الله تكونوا فرحتوا، ربي يحفظكم ويبارك فيكم. ان شاء الله كل واحد متمني حاجة ان شاء الله ربي يعطيها له. وان شاء الله خوتي العزاز الى live اخر ان شاء الله السمانه الجاية. ان شاء الله راني نكتب لكم كاش تعليق وقولوا لي نتوما السمانه الجاية خاوتي واش من la maison راكم حابين تروحوا ليها، وندي خاوتي فوكس فاغن، اودي، واش تحبوا ندي خاوتي ان شاء الله. المهم خاوتي تهلاو في روحتيكم، نعطيكم الخير، نحبكم في الله، صلى على رسول الله. Partagez partagez ال maximum خاوتي، وربي يحفظكم ويبارك فيكم. اللي ما يعرفش باللي انا يوتيوبر وعندي قناة اسمها محمد ادم على اليوتيوب، يدخل ويشترك معنا ويفعل الجرس ويزيد يدخل للتيك توك، عندي 107 الف مشترك خاوتي. ثاني دخلوا للتيك توك واعطونا خاوتي اشتراك. والمرة الجاية باذن الرحمن ان شاء الله خاوتي باذن الرحمن المرة الجاية ان شاء الله نشوف كيفاش نقدر نطلع كاش واحد يهدر ولا، parce que ما على باليش. راني هنا مثلا كاين دوكا كاين بزاف لي demandaو باش يطلعوا يهضروا، وخاوتي انايا سمحوا لي زعما المرة الجاية كي ندير live في الدار، المرة الجاية ندير live في الدار خاوتي، وفي الدار خاوتي العزاز نقدر نطلع الناس يهضروا، لانه هذا ال live هذا انا حسيته باللي مليح ومفيد، مانيش حاب نخسرو. يقدر يطلع واحد برك هكذا خاوتي يخسر لك ال live، علاش؟ يقدر يقول كلام ماشي مليح ولا، وانا ما رانيش حاب حتى حاجة تكون négative. انا نحب نمد ديما l'énergie positive. واش نقول لكم، نحبكم في الله، صلى على رسول الله، اضرب الله ودعم خوك. وكما راكم تشوفوا فيا قلت لكم خاوتي راه البرد داير حاله، وقلت لكم الجزائريين الاكثرية تاع الجزائريين خاوتي راهم كاع قاعدين في الديار، وانا راني خرجت نصور لكم. علاش؟ parce que نحبكم خاوتي. يا خوتي واش نقول لكم، تهلاو في روحتكم، نحبكم في الله، تلاقوا في ساعة زينة يا ناس الزينين. Partagez، ضرب ال like، دعم خوك. السلام عليكم، الى الملتقى.